أن المغاربة وضعوا فيك الثقة وضعوا في الرجل الصحيح. فشنو الرسالة اللي تقدر تقول الجماهير المغربية اللي ساندت المنتخب منذ البداية وكانت واثقة أن الأسود يعني قادرين على انتزاع هذا اللقب وكما كنقولوا ناو اور نيفر، يعني ما كنظنش أن كاين شي فرصة أحسن من هذه أن المغرب ينتزع فيها لقب كأس إفريقيا. شكرا. Alors déjà أول حاجة بغيت نقول شكرا هاد الجمهور بعدا اللي كيسدنا وهاد الشعب اللي صراحة كيبغي الكرة. Je pense qu'il y a un public qui est unique. أعتقد أنه إذا كان هناك جمهور c'est pas que c'est les familles entières اللي كيتبعوا هناك أسر كاملة تحضر وتدعم. la responsabilité اللي عندنا والدراري هما عارفينها وكتشوفوا ملي كالفينا لا فينال الدموع ديال شي لاعبين بحال اللي قال إلياس كون فوا ان جوار كما أشرف. عندما نرى لاعبا أشرف مع جميع الألقاب التي فاز بها نرى ما هو الضغط الذي نقع تحته وأننا نريد أن نسعد الشعب، لكن لست موافقا ليس الآن أو لا. بالنسبة لي ليس هناك لحظة جيدة أو سيئة. إذا ارتكبنا هذا الخطأ فلن نفوز، سوف نرى غدا أو يمكن أن يكون بعد ذلك أيضا. هكذا نفكر وهكذا أوجه رسالتي إلى اللاعبين وهكذا يفهمون أننا فريق تعود على الفوز. خسرنا مباريات وعدنا، وغدا ستكون مباراة مهمة جدا لا ينبغي أن نفرط فيها ونريد أن نلعبها خلال 90 دقيقة لا قبل ولا بعد. هذا هو هدفنا. شكرا للجمهور. غدا أنا أدعو أن الأصوات وصلت إلى 100 ديسيبل وحدة قياس الصوت، لأننا سنحتاج دعمهم غدا وينبغي أن يتأثر السنغال بذلك الدعم ولن يكون ملعب الشهداء. هناك مسار ألعاب قوة يفصل وما ينقص التأثير. نحن في المغرب نريد أن نفوز. الأمر صعب جدا منذ الدقيقة الأولى إلى الدقيقة الأخيرة، ونيجيريا انتبه والكاميرون أيضا. كوفان يقول إنه لعب في دورتموند. هنا ليس دورتموند، هنا ليس بايرن ولا مارساي ولا غيره. في المغرب وفي الرباط يمكن أقول أن الجمهور يدفعنا وينبغي أن يكون السنغال قويا جدا جدا لكي يفوز علينا ولكنهم قادرون على ذلك.